أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. سبحان الله. إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. سبحان الله. الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله ما شاء الله. وكفى بالله شهيدا. سبحان الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا